خلال العام المنصرم أكثر من لقاء مع مسؤول وعشرات التحركات نفذها أهالي طلاب لبنانيين بالخارج اعتراضاً على عدم قدرتهم على تحويل الأموال لأبنائهم. منع المودعين من تحويل أموالهم لم يرتكز لأي أساس قانوني، بل إلى مجرد إجراءات اتبعتها المصارف استنسابياً منعاً لإخراج العملات الصعبة المتبقية، علماً أنه مبالغ طائلة وبملايين الدولارات نجح محظيون أو مقتدرون أو سياسيون بتحويلها. كل هالشي كان يمكن تجنبه فيما لو أقر مجلس النواب قانون الكابيتال كنترول، وبعد ما لا يزيد عن أسبوع واحد من حرك 17 تشرين الأول 2019، لكن الأهداف ربما كانت بمكان آخر. طيلة العام المنصرم بقي الكابيتال كنترول مادة للنقاش الإعلامي بشكل أساسي والنيابي بلجنة المال والموازنة، من دون ما يتحول لقانون بعد سنة وأربعة أشهر على احتجاز أموال المودعين بالمصارف ومنع التحويل. على طاولة لجنة المال والموازنة إذن يدرس اقتراح قانون الكابيتال كنترول بعد ما أسقطت صفة المعجل المكرر عن اقتراح بهالشأن بأيار الماضي كان تقدم فيه نواب من تكتل لبنان القوي وكتلة التنمية والتحرير. جاء بأسبابه الموجبة أن الظروف المالية والاقتصادية والاجتماعية الاستثنائية اللي عم يمرق فيها لبنان وضعت النظام الاقتصادي بمواجهة الاستقرار النقدي والمالي، وأدت إلى تراجع الثقة الداخلية والخارجية بالقطاع المصرفي، علما أن النظام الاقتصادي بلبنان ليبرالي حر بيقوم على احترام الملكية الخاصة وحرية تداول الأموال وتحويلها. وهالواقع جعل من حماية أموال المودعين وتنظيم علاقة المصارف مع عملائها ضرورة ملحة من أجل حماية حقوق المودعين كما المصارف ومنعاً لأي استنسابية، بالإضافة إلى أنه اللي عم يتعرض له المودعون ما بيرتكز لأساس قانوني، وهيدا بيجعل الأولوية اتخاذ إجراءات وتدابير استثنائية ومرحلية بهدف ضبط حركة التحويل وتسهيلها. هالاقتراح بأيد التحويلات لخارج لبنان بالعملات الأجنبية من الحسابات المصرفية كافة، وبينحصر بصورة استثنائية ومؤقتة بتسديد نفقات المعيشة أو الطبابة أو التعليم أو الإيجار، وإيفاء قروض ناشئة قبل نفاذ هالقانون، تسديد ضرائب أو رسوم وإلزامات مالية ملحة متوجبة لسلطات أجنبية، وشراء مواد أو منتجات صناعية أو تجارية أو زراعية أو غذائية أو تكنولوجية أو طبية. وحدد هالاقتراح سقوف المبالغ المالية بسنة واحدة ب50,000 دولار أمريكي أو ما يعادلها بالعملات الأخرى. حدد الاقتراح أيضاً بعض الاستثناءات من القيود والسقوف، أبرزها أموال الدولة اللبنانية ومصرف لبنان، أموال المؤسسات المالية الدولية، أموال وإيداعات البعثات الدبلوماسية والسفارات والمنظمات الدولية والإقليمية والعربية العاملة بلبنان. بلجنة المال درس ونقاش معمق حول اقتراح لقانون الكابيتال كنترول بحدد المحظورات كما الاستثناءات وآليات التحويل ومدة تطبيقه اللي بتبقى مؤقتة واستثنائية. وبانتظار ورود الاقتراح إلى الهيئة العامة تبقى الأسئلة مشروعة عن مدى أهمية إقرار هالقانون بعد ما تمكن أصحاب النفوذ من إخراج أموالهم من لبنان. وبيكفي بهالإطار ما أشار له رئيس تكتل لبنان القوي النائب جبران باسيل بمعرض سؤاله عن المانع بإقرار قانون الكابيتال كنترول، قائلاً: بدهم الأموال تضل تتهرب استنسابياً للخارج، هيك صار وهيك بعده عم بيصير.